ممل، شغله ممله. وال bored شغله ممله، يعني من اباوعها اضوج. شو مثلا من اباوع لعبه ريال مدريد اللي ما بيها لا طعم ولا لون ولا رائحه. bored، bored يشعر. that film ماكو action. action يعني فعالية وحركات، اكشن نفس اكشن. يقول ماكو اكشن بهذا الفيلم، it is انه ممل. شلون مثلا ماكو اكشن بلعبه ريال مدريد، فانها شنو؟ استاذ، ايش بك يا احمد؟ احبهم. فالمباراة شنو كانت؟ كانت exciting او مشوقة او محمسه او مثيره، يعني هاي اكيد مو مال ريال مدريد، مال يوفنتوس لو الدوري الايطالي شوي بقوه. okay.